الاخت ديالك. المشروع، الا بغيتي واحد ال AI يكون ناجح للمشروع ديالك، فخاصك تبني système ماشي روبوت. تبع معايا الفيديو باش تفهم. الاخت ديالك من بعد ما قدات المشروع ديال الحلويات، قررت انها دير واحد ال système اللي تكونتاكتا مع les clients اللي غيجيوها على برا، يعني délivrer على برا، يعني ما يجيوش عندها المحل وانما توصل لهم la commande. واضح؟ donc اول حاجة دارت، قالت لك حيد ندير واحد ال bot ولا واحد الشات اللي يبقى يجاوب ليا الناس. donc هنا ال personne، مثلا ال client غيقول ليه بغيت نكوموندي، ال bot غيقول ليه مرحبا. ولكن لقات فيه مشاكل. من بين المشاكل، الا جاب الله les clients سولو هاد ال bot، قالوا ليه بشحال الثمن ولا واش كاين la livraison وال prix de livraison et cetera، هاد ال bot ما كيعطيهمش داكشي اللي بغاو exact، او لا يقدر يكذب عليهم. واضح؟ داكشي علاش حيدات هاد الروبو، قالت ضروري خصني واحد ال système اللي كيدير هاد الشيء. donc اول حاجة دارت، قالت لك خصني نقاد واحد ال système اللي قاد لي هاد الخدمه. اول حاجة بدات به، قالت لك اودي هاد ال système اول étape خصو يعرف ال client شنو باغي، واش بغاها à table ولا livraison. من بعد ما قدات هاد المرحلة اللي كتسمى ال input layer، دزنا لواحد المرحلة الثانيه. très bien. بالنسبة للمرحلة الثانيه، كنحاولوا نفاليديو فيها la commande، يعني واش déjà شرا عندنا او لا. كنشوف بعدا ال système ديالي، مثلا الا جاب الله بغاها هاد ال client اليوم، كنشوف ال planning ديالي واش عامر، واش ما عامرش، واش possible انني نديليفري. واضح؟ donc هنا كندير ما يسمى ب ال validation. ملي كندير واحد ال validation، كتجي واحد المرحلة اخرى هي la décision، يعني لقيت la possibilité انه بعدا ديك la commande اللي بغا كاينه، ياك؟ بالنسبة delivery possible، donc انا غنفاليدي la commande ديالي، كنقول ليه مرحبا، la commande ديالك غتوجد مثلا. donc هنا كتسمى la phase ديال décision. واضح؟ ملي كنسالي من la phase ديال décision، كتجي واحد المرحلة اخرى اللي هي 4. très bien. donc بالنسبة لهاد المرحلة شنو كنديروا فيها؟ كنحاولوا اننا نسجلوا فيه la commande ديالنا. صافي، ها la commande confirmée، كنحاول انني نسجل la commande ديالي. بالنسبة للمرحلة 4، كنحاول انني من بعد ما خديت ال décision ان كلشي هو هذاك، يعني la commande غتخرج، صافي، كنقول ليه مرحبا. donc بالنسبة لهاد المرحلة شنو كتسمى؟ كتسمى l'action، يعني كنقول ليه مرحبا، مرحبا دوز. من بعد عندنا l'étape 5 اللي هي اننا كنحاولوا نسجلوا المعلومات ديال السيد اللي خدا la commande. واضح؟ donc هادي كتسمى login layer ديال ال client. ملي كناخذ ال data ديال les clients، كتجي عندي المرحلة الاخيرة اللي هي فاش كندير ال handling ديال les erreurs. علاش؟ افترض انه ال client دوز la commande، قلت ليه راه كلشي مزيان، في الاخر ملي مشيت نفيريفي ولا وقع شي، جا واحد السيد مثلا ولا الناس اللي خدامين معايا مسجلين واحد la commande، مثلا فيها 100 commandes خصها تخرج اليوم، وانا مازال ما وصلتنيش الخبار وانا فاليديت la commande مع داك ال client. donc انا شنو غيوقع؟ ما غيكونش عندي stock. donc غيخصني ضروري انني نهاندلي هاد المشكل بالاجابه، نعتذر مثلا لهاد ال client، نقول ليه.